السلام عليكم ومرحبا بكم خالتي في ديوراما ارت دي زد. الليلة بدات هذه ديوراما، بدات عام جديد ان شاء الله. بون هذه كنا هدينا في الفيديو ما قبل، الفيديو اللي قبل، وماذا بكم تعاونونا في ليجان، تعاونونا في الصابون الجارس هذاك، ومن بعد باش تلونسا شويه القناه تاع اليوتيوب هذه. كيما عرفناكم من قبل، هذه ديوراما ما عنديش بزاف من اللي بديتها انايا. انا من قبل كان الدومان تاعي في الديسان، ومن بعد الديسان هذاك مع الوقت معك تعرف الحياة الدنيا هذه، في الدنيا هذه كيفاش راه مشاغل منا الاخر. من بعد انايا دخلت في راسي هذه الديوراما، بديت سييت بالعقل راني الحمد لله، يعني كل ما راني نطور فيها. وانا اليوم حبيت ندير لكم فيديو انا كيفاش نخدم ديوراما منين تبدا حتى تخلص. بار اكزومبل دوكا هادية شوفرولي، هذه شوفرولي، هذا اللي شال تاعها يكون 1.55، يكون 1.55. تكون فيها هذه فيها 12 سنتيم، 12 سنتيمتر، 12 سنتيمتر. هذه اليوم كيفاش راح نبدا نخدم لكم ديوراما تاعها. ديجا الحاجه الاولى راني براكيت الهرود، هذه تجي ما تبراكيش هكذايا. الحاجه الاولى راني براكيت الهرود. دوك اسمع، الحاجه الاولى اللي باش نبدا الديوراما تاعي، كاين هذا البابي يتباع، عليك هذا البابي يتباع عند تيكنو. هذا البابي هاوليك يجي فيه بابي منا يخدموا به لي زارشيتكت، يجي بابي منا بابي من الفوق، يجي بونج بريسي لداخل. هاوليك انا واش ندير باش نخدم طريق ولا غودرون، ولا نفوت نحي اون فاي، الفاي الاولى نحيها، يبقى لي البونج هذا البونج كي نضربو بلا بانتور. بون عندي طريقتي الخاصه باش يولي كي الغودرون. انا بصح اليوم ما راحش نخدم غودرون، نخدم غودرون بصح فيه ستيل ديك تيغول اون بيست هكذايا في وسط جبال شويه هكذايا. بون حسب ديوراما راح تجي صغيره صافي، ماشي لازم ندير جبل باسكو ما تكفينيش، باسكو لازم ديوراما تكون كبيره. الحاجه الاولى نبداو بسم الله. هذه طريقتي الخاصه كيفاش نخدمها، هذه باش نبداوها باش كي تنشف هنايا راح نزيدو لها هذا ليبونج، هذا ليبونج سبيسيال. شوف كي تجي ماشي ساهل باش تعبز عليه كيما ليبونج اللي يغسلو به. كاين البونج تاع الغسيل يتباع في لي كينكيري، يتباع في لي سوبيرات، هذا شويه ان بو سبيسيال. هذا هو اللي راح نخدم به شغل حافة تاع جبل، يعني كيما نقولوا حاجه صغيره تاع جبل هكذا. هذا ينكوليوه باش نبداو الخدمه نتاعنا. فوالا هذه الحافه الدوزيام، هذيك الحافه الدوزيام. هو كي نحب نخدمو يخرج كي الغودرون، كي نحب نديرو غودرون هاوليك طريقي كيفاش يخرج. شوف كي تشوف هكذا تقول الموصل غودرون ماشي بلاباط ولا. شوف كيفاش يخرج، وهذه الطريقه اكتشفتها وحدي، واحد ما وراها لي. هي علاش كي تبدا الديوراما تحب تخدم ديوراما وتكون تحب العمل هذايا، لازم تكون على بالك واش راح ندير. كي تبدا تخدم يبداو يبانوا لك وحدهم اللي يزيدوا، وحدهم يجوا.
هذه الحفة الثانية. بون كاينه واحد لو برودوي، هذا البرودوي هذا باش يحكم، هذا اللي ندير به الاخر، هذا باش يحكم ونديروه بلي الاخر لازم نديرو شويه فيرني ترونسبارون، فيرني ترونسبارون. هاوليك هذايا كيفاش نخدم به هنايا. نرش كاع المساحه اللي انا حاب نخدمها، من بعد نبدا هكذايا. بون هذا دوكا كيتشمخ راح يبقى يعاود يولي في لاكولور تاعو كيما راهو هكذا، رايح للصفر. بون هذه علاش باش بديت بها هي الاولى، باسكو انا واش راح نبدا باش نبدا نصوتي لا فواتور هذيك، لازم نكون هذه نكون خدمتها خليتها تنشف. فوالا فوالا هكذايا. دونك كاين صوالح اللي ما نقدرش نهضر عليهم، باغ اكزومبل لا ماتير اللي نخدم بها، باسكو هما في اوروبا يخدموا بلي ماتير كاينين موجودين، راكو فاهميني. كاين لا ماتير موجودين سبيسيالمون لي ديوراما، باسكو علاه ثما الديوراما عندها قيمه ثما، ماشي كيما هنايا تخدم مع عفسه صغيره يقولك او سي با لا بان، سي با فري، هذه تسوى هذه السومه سي با لا بان، واحد كيما يقولوا يرمي دراهمو فيها، بصح هي ماشي هذاك هو المغزى. انه انت كي تدي ديوراما تحكم ديوراما تديها، تحب تشريها لي عشان صوالح كيما هادوما هكذايا باش يتيري. على ما نحبش نحكي باسكو كاين بزاف الناس يسقسوني باغ اكزومبل شنو لا ماتير تخدم بها، معليش انا نقدر نقول لك، بصح لازم انت باش تخدمها كيما انا لازم نتايا تكون كرييت الفكره هذه، لازم انت تكون كرييت الفكره هذه باش تقدر تخدمها. لازم ما كاينش كيما تكون يعطيك واحد عفسه دير بها، ولا انت تكون هذه العفسه انت اللي كرييتها باش تقدر تخدمها. فوالا هذه من بعد حنا واش نديرو لي كوتي اللي ما يهموناش، باغ اكزومبل كيما هذا الكوتي، هذا الكوتي هذا وهذا شغل نديرو له فينيسيون لو ديوراما، سما وين تخلص لو ديوراما، هنايا تخلص لو ديوراما، سمعنا لو ديوراما وين راه ديوراما، هنايا راه الكادر هذايا برك، تما انت تشوف الداخل وخلص. هنا واش نديرو له فوالا. بون ما تهمكمش هذه فوالا هكذايا. كي تشوف الديوراما تعرف بلي الحكايه تاع الديوراما راه غير على الداخل، مي هذا ما يهمكمش، هذايا دوك نقوم به.
علاش نقوم به وكيفاش نقوم به. نوريك كيفاش نقوم. سما كيما نقولوا كيما لا كوندويت كاين بزاف طونوبيل هي اللي تسوقو، كاين طونوبيل هي اللي تسوقو. حنا لا كيما هذه انت تحكم فيها ماشي هي تحكم فيك. ما تقولش بالك قصتها هنايا خسرتها، لا هذه انت اللي تتحكم فيها. كاين بزاف حوايج تسقساوني عليهم باغ اكزومبل شنو بما تخدم هذه بما تخدم هذه. انا كيما نقولوا في الحقيقه ما نحبش نحكي على هاد الصوالح. علاش؟ باسكو كل واحد كيما البولونجي ولا اللي يبيع لاكريم ما يقدرش يعطيك لا روسيت، يعطيك دائما تاكل لاكريم بصح لا روسيت والله ما تديها. باغ كيما انايا انا نخدم لك راك تشوف فيا كيفاش راني نخدم، بصح لا ماتيير اللي نخدم بها ما نقولكش عليها. ماشي كاستون زعما تاع تكبر ولا هذه هي اطار خدمه. اطار تاع خدمه تقولها فوالا، كل واحد عنده طريقته. كيفاش يخدم بون كيما هذا الحشيش هذا يجي صغير هكذايا. هذا ثاني يتباع في تيكنو. وسمحوا لي على الهضره هذه، ماشي اسمها قصدي انا نتكبر ولا قصدي انت الا تحب ماشي تعاند، ماشي الصح تعاند. انا نفتح حانوت تاع اليمونطاسيون، انت تبان لك جيت تفتح ربي يعاونك ورزق على ربي. بصح انايا على ما نعرفوش باسكو دائما نتكلوا على واحد شكون يبدا الاول. هذه هي الحكايه، نحوسو دائما شكون راح يبدا الاول يدير هذيك العفسه هذيك. معليش انا نديرها راني ندير سما راكم تشوفوني كيفاش راني نخدم. بصح انت لازم تشوف انا كيما بتاكر هادو واحد مراهم لي انت ثاني تقدر ديرها، وماشي بعيده اي حاجه تقدر ديرها. كيما انا ما جاتنيش صعيبه ومازالني كل ما راني نخدم لي ديوراما كل ما راني نكتشف صوالح. فوالا هاد الحشيش انا نخدمه وبحاجه بسيطه جدا، ساعات ما يقدر يعرف. صديبو كاين اللي يكون حب هذه الصوالح كيما هذو يقدر يعرف. بون هذه نديوها نحطو الشغرولي هذيك. ما هي كي تشوفها هكذا مازال ما تفيناتش، مازال باسكو مازال تنشف، مازال راح نزيد لافواتير هنايا تبان مع الاخر كيفاش راح نجي. هنايا دوكا نحطو هذه هي، نروحو للطوموبيل كيفاش راح نخدمها. نروحو دوكا للطوموبيل هذه هي. بون هذا الفرني نديروه باسكو هذا اللي يحكم فيه البرودوي هذاك اللي نديرو. باغ اكزومبل هاي كيفاش نخدمها. كيفاش نخدم
هذه علاش نديرها هكذا باش تروح تولي شويه تبان في الريال. بون هي ما راحش تبقى هكذا على كل حال. فوالا كاين بزاف الناس يشوفوني نشري طوموبيل صغيره ونخدمها هكذا، يقولوا كيفاش يعطيك قلبك تخسر طوموبيل. دوك انت طريقتك تبان طوموبيل ما تحبش تخسرها. انا ما راحش نخسر، انا في راسي في بالي مانيش نخسر فيها. انا في راسي اني نبدا واش عطاني ربي سبحانه. انا باسكو قلت لكم انا ما قبل كنت نديسيني صافي المسات اللي عندي انايا فوالا. تقدر تقول بلي تقدر تخسر لك طوموبيل هكذا تقدر تخسر، تقدر يجي نهار ما تنجحلكش بصح عادي باسكو راك تسيي. انا ما خافش، انا طوموبيل نخدمها على بالي مادام نحب هذه الحاجه على بالي بلي راح نخرجها. فوالا هاي كيفاش احسن. دوكا وين نروحو؟ هذه بتيت ديوراما صغيره. دونك هنا وين نروحو دوكا؟ نروحو كيفاش نديرو الغبار تاعها في الطريق، كيفاش حتى تبان بلي دريفتي في البيست. نعاودو ناخدو ديوراما تاعنا هاذيك نحطوها هكذا. هي راح تجي هكذا هي. هنا دوك نفينيوها. كيفاش نفينيوها؟ الحاجة الأولى نكوليوها. هاك كوليناها. هاوليك هذا يقطن. كيفاش نديرو القطن؟ ندير هذاك الباني باسكو هذاك الباني ماشي بانتور، هذاك شغل فوالا هذاك شغل اللي تخدم به يحكم حاجة في روحه، حاجة اللي ديرها فوقو يحكمها. باريزون كيما هاد الغبرة هادية كي نديرها هكذا كنخدم الغبرة تاع البيست هايديك. نعاود دوموندي شوية. والله يعني كيما نقولو الحمد لله كاين تشجيعات، كاين تشجيعات من الزملاء تاوعي اللي ذاك نجيب عندهم لي ديوراما راهم يعاونو فيا ثاني. باغيزون كيما هادية
كيما هاد الشوفرولي شريتها على اسبري مينياتور تاع الشراكة، هي سؤول بصير. كاين الزميل تاعي فيصل عمارة الله يذكرو على خير، هداك ثاني ناس ملاح بزاف. كاين زملاء، كاين حمزة هلالي، كاين رياض دومي، هداك ثاني راه يعاون فيا يعطيه الصحة كيما نقولو. كاين الأحباب فوالا. هادي وحدة. هادي الدوزيام، نخدم وحدة صغيرة تاع نوض لافو. نكذب عليك مكاش كيما تخدم بليغو بليديك، كيما العجينة تخدم بليغو ولا عفسة ما تقدرش تحس واش راك تخدم. نروحو نديروها تاعنا هاذيك. وفينا ان شاء الله. ايوا هذا هو اللي يحكم على الفوطو الاخرى كاع، تسمع ليماج الاخرى تاعها واش حاب يقول واش راه يدير. هي مع الاول كانت تبان شغل منقاريه، مي بصح دوكا تبان بلي دريفتي في البيست سياج تاع فورد. دوكا كي تكون القطن هذا حنا نقدروا نتحكموا فيه. دوكا نقدر نتحكم فيه كيما نحب. هنا راح الله فينيسيون قديم، راح الله فينيسيون. دوك ميم لو فون هذاك اللي راه يبان مارون، دوك كي تنشف يولي يبان كاع في لاكولير وحده. وكي تكولا
تدخل على اللقطة تولي تحكم فيه كيما هاك. راك تشوفو خاوتي الدريفت تاع شوفرولي 4x4 هايك دوبل كابين. هذه ديوراما راني خدمتها، ديوراما بسيطة خدمتها، راكم تشوفوا ملي بديت معاكم الفيديو. ويعطيكم الصحة، وعاونونا نتوما بليجام والجرس باش يلحقكم كل جديد ان شاء الله. راني منين داك ندير لكم فيديو. يعطيكم الصحة، وسمحوا لي لاكش ما غلطت كاش كلمة ماشي في بلاصتها، باسكو صراحة ماشي مالف ندير لي فيديو. يعطيكم الصحة.